لن تحل أي مشكلة إلا بعد معرفة سببها. في الحملات الإعلانية لما تجي تقول أنا حملتي الإعلانية فاشلة، هل حللت حملتك الإعلانية وعرفت إيش كان سبب فشلها؟ معرفتك لسبب الفشل بيخليك تتجنب نقطة الفشل هذه أو سبب الفشل هذا، ويخليك تحسن حملاتك الإعلانية. أما أنك تحاول تحسن على حملاتك الإعلانية وتنجحها وأنت أصلا ما انت داري إيش كان سبب فشل حملتك الإعلانية، بيخليك تضيع جهودك بس على الفاضي. لذلك إذا حاب أنك تحسن على حملاتك الإعلانية وتخليها حملات ناجحة، اعرف سبب فشلها. ادرس وحلل أرقام الحملات الإعلانية بشكل صحيح. اعرف أين كانت نقطة الضعف وأين كانت نقطة القوة أو نقاط الضعف والقوة، واعرف بالتفصيل إيش اللي سبب النتائج الضعيفة هذه الحملات الإعلانية. بعدين قرر وخذ قرار تجاه هذا السبب وحسن عليه. أما بدون معرفة السبب أنت ما راح تحسن على حملة إعلانية ولا راح تحل مشكلتها. حبيت أشارك معكم هذه النقطة، أنك تدرس وتحلل حملاتك الإعلانية بشكل صحيح وتعرف سبب الفشل بشكل عميق يعني. ولمزيد من النصائح تقدر تتابع صفحة الأحمد، وإذا عندك أي سؤال أو استفسار تقدر تطرحه لنا تحت في التعليقات وبإذن الله بنرد عليك. بالتوفيق.